الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وبعد العدالة حينما يقوم رئيس الجلسة بجعلك المتحدث الخامس فهو وجه ايضا للعدالة ولكن حبسك في زاوية ضيقة اللهم استعان <applause> أيها الأخوة الكرام سأحاول جاهدا أن ألخص ما أريد حينما نتحدث عن الدوله الاسلاميه انما اتحدث عن اشكالات لابد ان نقف عندها على وجه التحديد اول اشكاليه حينما نتحدث عن الدوله نتحدث عن صوره في اذهان العوام فالدوله عندهم تعني خليفه وتعني سلطه وربما تعني بعض الاماء وبعض العبيد وبعض القصور وهم ربما لا يفهمون من الدولة إلا هذه الصورة النمطية التي ربما رأوها في المسلسلات والأفلام والقصص القديم والحديث حينما أتحدث عن الدولة الإسلامية أتحدث عن المفكرين والعلماء في السياسة الشرعية الذين وقفوا في تناولهم للسياسة الشرعية عند الموردي وابن خلدون وظلوا يعيدون التكرار والحديث والنقاش وتدوير المعلومات دون ان يسقطوا هذه المعايير القديمه على واقعنا المعاصر، فكان العلماء في واد وهم يتحدثون عن السياسه الشرعيه، وواقع الامه في واد اخر لا علاقه لهم به، نحن نريد تطبيقات معاصره للسياسه الشرعيه وليس تنظيرا جديدا. حينما اتحدث عن السياسه الشرعيه او الدوله الاسلاميه اتحدث عن ابراز نماذج تاريخيه فشلت فحينما تقرا في اكثر كتب التاريخ تقرا عن الصراع عن الصراع عن الحكم على الفتن على الاماء في الجو والجواري وعدد الاماء وعدد الجواري وانواع المؤامرات في, في بلاط الخلافه والاماره وكان مصدر المعلومات عن الدولة الاسلامية هي قصص المجان والمغنيين والف ليلة وليلة من هذه القصص الخيالية. وكان الامة لم تكن لم تكن القائدة في كل شيء، ايها الاخوة الكرام، الدولة الاسلامية لم تكن مجرد اسم او لعب. كنا الاوائل في الطب والهندسة والفلك والتشريح والبصريات وكل علوم الدنيا. فكنا الدوله الاسلاميه بالعلم وليس بالكلام ولم يؤثر ابدا عن الدوله الاسلام انها استخدمت العلوم لاباده البشريه او صناعه اسلحه محرمه تبيد البشريه او صناعه ادوات تفسد الاخلاق وتسوق العري والمجون ولكننا كنا دوله باسم الاسلام، كانت دوله اسلاميه باسم الاسلام ولذلك عندنا اشكاليه ان الذي سوق للناس هي الاشكالات والصور القميئه اما النجاحات فلم يعرفها الناس ربما حتى يومنا هذا، حينما نتحدث عن الدوله الاسلاميه نتحدث عن نماذج ربما لم تنجح ولم يكتب لها النجاح في واقعنا المعاصر في التجربه السودانيه او التجربه الجزائريه او التجربه المصريه او غيرها لاشكالات كثيره وحصر الدوله الاسلاميه في هذه المنظومه ظلم لمصطلح الدوله الاسلاميه وفكره الدوله الاسلاميه. حينما نتحدث عن الدوله الاسلاميه يجب ان نقف على نماذج مصنوعه على نماذج مشوهه مصنوعه فداعش لم تكن ابدا فكرا اسلاميا، ولم تكن اداره اسلاميه، ولم تكن جمهورا مسلما، ولم تكن علماء مسلمين، ولم تكن مفكرين اسلاميين. داعش منظومه مصنوعه صناعه في ادواتها وافرادها واسلحتها وفكرها ومالها. صنعت لتشوه ليشوه هذا المعلم الذي يتحدث عنه المؤتمر حتى اذا جاءت الاجيال بعد ذلك لتتحدث عن الدوله الاسلاميه يقولون داعش انتم تريدون داعش انتم تؤيدون داعش انها نماذج مشوهه ليمنعونا ان نعود الى اصولنا ومعتقداتنا وافكارنا ايها الاخوه الكرام حينما نتحدث عن الدوله الاسلاميه نتحدث عن خلط حدث بين الثوابت والمتغيرات السياسه الشرعيه اغلبها ثواب متغيرات النبي صلى الله عليه وسلم ترك للامه الحريه الكامله في المتغيرات فالخليفه الاول ياتي بغير نص الخليفه الثاني ياتي بنص الثالث يختار من مجموعة الرابع يذهب إليه الناس حرية مطلقة في الأدوات والوسائل على حسب العصور ولكني أقول لكم الثابت في الدولة الإسلامية الثابت في السياسة الشرعية ثلاث محاور أو ثلاث كلمات هو فقط الثابت في الدولة الإسلامية وفي السياسة الشرعية أولاً المرجعية الإسلامية أن تكون هذه الدولة منطلقة من فكر الإسلام ومن قواعد الإسلام ومن نصوص الإسلام ومن أهداف الإسلام أي أن تعيش للإسلام وأن تعيش بالإسلام فإن لم تكن مرجعيتها الشريعة الإسلامية فليس لها من الإسلام نصيب وإن كانت سميت بأعظم الأسماء. فنسمى المرجعية الشرعية ده معلم ثابت لا يتنازل عنه. المعلم الثاني في الثابت الثاني في الدول الإسلامية الشورى الشورى بمعنى ان تكون العصمة للامة وليس للحاكم فهي صاحبة القرار وهي من تستشار وهي صاحبة الامر والنهي والسيادة ما دامت امه اسلامية فلها سلطة ومن هنا هذه الشورى اذا غابت غابت الدولة الاسلامية وان كان الحاكم اسم ولي الامر او اسم الخليفة او اسم السلطان او اسم الملك ايا كان مسمى فلا قيمة للأسماء ما ذهبت الشورى فليست دولة إسلامية بحال وهنا حينما أتحدث عن الشورى أتحدث عن شورى أهل العلم والرأي والفكر وليس شورى المؤيدين لمجموعة من المجموعات أو جماعة من الجماعات أو تيار من التيارات شورى الأمة أهل العلم والرأي والحكمة في الأمة العظيمة أيها الإخوة الكرام حينما أتحدث أيضا عن, عن الدولة الإسلامية لا أتحدث عن طرف فكري، ولا أتحدث عن خيار حزبي، ولا أتحدث عن أمل من الآمال ولا اتحدث عن جماعه من الجماعات او تيار من التيارات لا اتحدث عن دوله من الدول لا اتحدث عن تركيا لا اتحدث عن مصر لا اتحدث عن سوريا حينما اتحدث عن الدوله الاسلاميه اتحدث عن الامه وان هذه امتكم امه واحده وانا ربكم فاعبدون حينما اتحدث عن الدوله الاسلاميه اتحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم حيث يقول في الحديث الصحيح الذي رواه احمد وصححه الالباني: تكون النبوه ما شاء الله فيكم ان تكون، ثم يرفعها اذا شاء ان يرفعها. ثم تكون خلافه راشده على منهاج النبوه، تكون ما شاء الله لها ان تكون، ثم يرفعها اذا شاء ان يرفعها. ثم تكون ثم يكون ملكا عاضا، والعلماء يقولون ملك عاض صفه مدح وليست صفه ذم. لأنه عض على أمرين عض على الشريعة الإسلامية كمرجعية وعض على وحدة الأمة ككتلة وملك عاض يكون ما شاء الله فيكم أن يكون ثم يرفعه إذا شاء أن يرفع ثم تكون جبريات متفرقات جبريات القاسم المشترك فيها الجبر والقهر والاستبداد والطغيان تكون ما شاء الله فيكم أن تكون ثم يرفعها اذا شاء ان يرفعها ثم تكون خلافه راشده على منهاج النبوه ثم سكت صلى الله عليه وسلم واقولها كلمه حينما نتحدث عن حديث رسول الله فانما نتحدث عن وعود صادقه لا تقبل التاويل ولا الحديث واقول حقيقه اذا كان وعد برسول اصبح حقيقه ماثله ايتخلف وعد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلا والله ايها الاخوه الكرام حينما اتحدث عن الدوله الاسلاميه اتحدث عن قوله تعالى هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المجرمون الدوله الاسلاميه التي اتحدث عنها صاحبه رساله ليظهره على الدين كله وهذا الهدف وهذه الغايه لن يتحقق الا بهذه الامه حينما تقف عند هذه الايه. الدوله الاسلاميه شعيره وليست مجرد ممارسه سياسيه، لان الذي امرنا بالصلاه وامرنا بالصيام وامرنا بالزكاه قال: ونحكم بينهم بما انزل الله. قال ان اقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، واقامه الدين لن تقوم الا بدوله. لن تكون الا بأمة، لن تكون الا بتترس حقيقي. انما المؤمنون اخوة، تحقق الاخوة الحقيقية ايها الاخوة الكرام. الدولة الاسلامية ليست دولة سورية او مصرية او يمنية او تركية، انما هي دولة الموحدين، دولة المسلمين، دولة من انطلقوا من القرآن والسنة المباركة. الدولة الاسلامية دولة تمارس العمل الاسلامي ولكن لا يعني ابدا انها خاصه بالمسلمين فقط ولا يعني ابدا انها دوله ثيوقراطيه تحكم بالامر الالهي ولا يعني ابدا ان هذه الدوله الاسلاميه دوله فقط يحكمها الفقهاء او ولايه الفقيه او شيء من هذا القبيل ولا يعني كذلك ان الحاكم فيها لا يخطئ ابدا ولكنه يصيب ويخطئ ايها الاخوه الكرام لماذا يصبح من المعقول ان تكون اوروبا باختلاف لغاتها واختلاف مصالحها واختلاف اهوائها امه واحده بعمله واحده وبحدود منضبطه وبجيوش مرتبطه ويصبح هذا امرا واقعا معقولا ويصبح من المستحيل على المسلمين وهم يتعبدون لرب واحد وفي ديانة واحدة ولغة تجمعهم وقرآن يجمعهم وقبلة تجمعهم من المستحيل عليهم أن يتجمعوا من المستحيل عليهم أن يتوحدوا إننا أمة مؤهلة لهذا الأمر والله تعالى كتب لها العلوم أيها الإخوة الكرام دولة سيكس فيكو ودول سايكسفيكو في المنطقة التي زرعها المحتل بعد إسقاط الخلافة الإسلامية هذه الدول تآكلت الآن مقومات دول سايكسفيكو في المنطقة تآكلت الآن تساقطت أنظمتها الآن والأمة الآن تبحث عن أصلها وتبحث عن رأسها وتبحث عن هويتها الانظمه التي كانت تحول بينها وبين اخوانها وبين هويتها وبين رابطه الاسلام العامه، هذه الانظمه تساقطت وتساقطت اعمدتها ورغم كل المحن ورغم كل الابتلاءات فالامه هذه تؤهل لخير كبير ويكفينا في ذلك ان نذكر حديث النبي صلى الله عليه وسلم ان الله يغرس لهذا الدين بكلتا يديه احبتي الذي يحمي هذا الدين ويحرس هذه الامه هو الله سبحانه وتعالى فهي امه تؤهل لوحده تسقط فيها العصبيات القبليه والطائفيه والاقليميه ويبقى الاسلام هو الرابط الذي يحمي الانسانيه ويحمي الرابطه ايها الاخوه الكرام في واقع تسقط فيه دعاوى كثيره فمن كانوا يزعمون أنهم يحفظون السنة ويحمون الإسلام أضحوا الآن أصحاباً وأحباباً وأقارب للصهاينة والمحتلين في كل مكان سقطت الرايات المشبوهة ويبتبقى الأمة بخيرها الذي لم ينقطع ولن ينقطع فهي أمة ولدت لتبقى لا لتموت والخير فيها إلى يوم القيامة إذا نحن أمام أمة موعودة بالنصر والمأمول الآن أن يأتي المفكرون من كل مكان والعلماء والأدباء وأهل الرأي والفكر أن يفكروا في صنع نموذج أو أن يؤيدوا مشروعا كالمشروع التركي ليتوافق ليكون نموذجا عالميا ليكون نموذجا معاصرا ليكون نموذجا واقعيا ليكون نموذجا يصب فيه عصارة الفكر وعصارة الرأي وعصارة الخبرة والذين أتوا من كل حدب وصوب إلى تركيا لم يأتوا عبثا ولكن لله في أمره تقدير ولله في أمته حكمة ولله في خلقه عبرة ونحن نقول أنه رغم المحن ورغم الابتلاءات فأمتنا ستعود والأمة تتأهب الآن الشعوب تنظر يمنة ويسرة اين الرايه اين الراس اين الهويه والله يصنع لدينه ويصنع لرسالته ويصنع لامته اشكركم على حسن صناتكم رغم طول الوقت واشكركم على هذه الدعوه المباركه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته